السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. قبل ما نبدأ الفيديو ما ننساش نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ونوحد الله لا اله الا الله. عندي هنا بصلاية متوسطة زي ما انتم شايفين كده، هقطعها مكعبات. طبعا البصل بيبقى على حسب الكمية اللي انت هتعملي، فانا هعمل شوية صغيرين على قد انا، فهي بصلاية واحدة كفاية. هقطع البصلاية كده مكعبات زي ما انتم شايفين. انا صحيت من النوم نفسي هفاني على الاكله ديت. بابا وتيتا الله يرحمهم كانوا بيحبوها، فكانت طالبه معايا قوي ان انا اكلها يعني. هقطع البصله كده زي ما انتم شايفين مكعبات. وبعد ما قطعت البصله مكعبات هقطع عليها قرن فلفل سبايسي كده عشان الاكله تبقى مشطشطه شويه. كده زي ما انتم شايفين، بعد ما قطعت البصل والفلفل هحطهم بقى على النار، وهحط معاهم معلقه زيت ونص معلقه سمنه ورشة ملح ورشة فلفل، وهقلب كده في البصل على النار لحد ما تتشوح شوية بس. بجد الأكلة ديت ريحتها وطعمها بيبقوا تحفة. وفي الأكلة ديت أنا بحب أزود شوية الفلفل الأسود عشان بحب لون الرز يبقى غامق شوية. هقطع بطاطساية كده زي ما انتوا شايفين شرايح. زي ما انتوا شايفين كده، بعد ما قطعتها شرايح هبتدي ان انا اقطعها صوابع، وبعد كده هقطعها مكعبات. مش شرط يبقوا قد بعض يعني، خليكوا كده عشوائيين شوية في التقطيع. هقطع البطاطس كده مكعبات زي ما انتوا شايفين. انا بقطعهم زي ما ايدي تجيبني كده يعني. كده قطعت البطاطس كده مكعبات زي ما انتوا شايفين. ال- البصلة كده انا سايباها بتتشوح، عايزاها بس تاخد لون اغمق من كده شوية. كده بعد ما اتشوحت واخدت اللون اللي انا عايزاه، دبلت يعني بالدرجة اللي انا عايزاها كده، هحط عليها مكعبات البطاطس وهديهم تقليبة مع بعض. اغلف البطاطس بالسمنة والزيت كده. بعد ما غلفتها هحط عليها المية وهسيبها تغلي شوية. كده حطيت المية البطاطس تغلي بس فيها شوية، وهنزل عليها بكوباية رز مغسول. هسيبها تغلي حوالي 3 4 دقايق كده، وبعد كده هنزل عليها بكوباية رز مغسول ومتصفي. هديهم تقليبة وهسويه سوا الرز العادي بقى. هحط الملح والفلفل الاسود للفلفل للرز، معلش. هحط الملح والفلفل الاسود وهسيبهم له شوية. ده كده اول ما المية اتشربت من الرز شوية، هوطي النار عليه بقى وهسيبه يكمل سوا على نار هادية. ده كده بعد ما خلص، بجد طعمه وريحته تحفة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناة وتفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو جديد انا بنزله، وتقولي رأيكم في الكومنتات الوصفات بتعجبكم ولا لا.